السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني محبي فتحي حسان وقناة فتحي حسان، كنشكر كاع الناس المتتبعين ديالنا، خوتي المغاربة داخل وخارج أرض الوطن، وكذلك je passe le bonjour et le remerciement aux parieurs du monde qui nous encouragent. كما كنشكر الاخوان لي زابوني ديالنا، كنقول لهم شكرا بزاف، وكنقول لهم بصحتكم اليوم الفرجه. اليوم داز النهار بخير ومعتبر جد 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 معتبر، الحمد لله. وهذا كان بفضل التشجيع ديالكم. بالنسبه للطريز هضرنا عليه، قلنا تو او ريان، يعني غيكون من مور الاكس. هادشي اللي كنت قلت لكم ما نقدرش نغامروا به ندخلو لداخل مي عفوا مي درناه في الراس بالاكس. ودازت الامور بخير وعلى خير الحمد لله. بالنسبه للسيليكسيون البارح كانت مزيانه. بالنسبه للفيديو ديال النهار اليوم كان جد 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 ممتاز ومفيد، خصوصا وان لابواط نوار عطاتكم لو تيير سي 13 4 5 و9، وعطاتكم 13 4 5، يعني كانت ممتازة جد ممتازة. بالنسبة لا ديرنيير مينيت السانك جا دوزيام. بالنسبة للشوفال اكومبانيون لي شوفو دو سيبليمون ما جا حتى شي واحد. جو بونس العشرة واقيلا جا سيزيام. مع العموم كانت الامور بخير وعلى خير. نتمنى انكم تكونوا كتستافدوا، ونكونوا حنا كذلك كنقربوا لكم اللعب. اذا كاع الاخوان اللي استفدوا كنقول لهم بالصحه والراحه، واللي ما استفدش مره اخرى ان شاء الله. ما حنايا الحمد لله اليوم راه كلشي داز بسلام، كلشي بخير وعلى خير، كلشي ماشي غير نشط فوق نشط والحمد لله. دونك غادي ندوزو خواتاتي الكينتي ديال غدا ان شاء الله، اللي غادي يكون في دوفيل. 12/7/2020 لو 12/7/2020 اللي غادي يكون في دوفيل ان شاء الله. ريونيون 1 كورس 4 بلا هانديكاب ديفيزي 2200 متر وغازون، كورد اغوش مي لالين دروات. غيكونوا 16 بارطون. الديبار غادي يكون مع 2:04 ان شاء الله بالتوقيت ديالنا ديال المغرب الحبيب. وكنعرفوا واحد القضيه، بان لالين دروات عندها مواليها، عندها لي سبيسياليست ديالها، ماشي كاع الخيل يديروها ولو يكونوا مزيانين. قبل ما ندوزو للتحليل خوتي غادي نقول لكم واحد النويطه بالنسبه للكورسه ديال غدا. غتكون حمقى، ديابوليك. لانديس 9 سيتادير الرايه كحله في لابلاج، كما كنقول لكم دائما باش كنقربوا المفهوم الاخوان والاخوات. ديابوليك حمقى
انديس 9. ملي كتكون بحال هكا عندنا القاعدة الذكاء، نلعبو بذكاء وبحيطة وحذر، ونمينيميزيو في اللعب ديالنا او نشيرو. لان كاينين دي فافوري في الكورسة بنادم يرد منهم البال، ماشي فو ماشي حماق. دونك ردوا البال اخواني اخواتي، الله يجازيكم بخير. الكورسة غتكون حمقى كما قلت لكم، وكاينين دي فافوري ردوا معاهم البال. وغادي نبداو بالتحليل ديالنا ان شاء الله. غادي ندوزو للرقم 3 لو نيميرو 3. هذا مال جينيتور فحل دو 4 ans. il est très régulier، كيدير لي سبيسياليتي بجوج الصابل والغازون، يعني لي طيرانات ديال الغازون ديال الصابل مزيان فيهم بجوج. لا فالور ديالو طالعه شي شويه 42 مي ما عندوش معاها مشكل لان مؤخرا تبلاصه بها. عنده لو بوا ديالو شويه ريليفي بالنسبه للجوك، مي ممكن انه يتحملو لان ديجا تا هو تبلاصه به. غير مع هاد لا كاتيجوري اللي كيبقى شي شويه ديال لو دوت. ديجا عنده ريوسيت في التيران هذا في دوفيل. عنده ان بتي بيمول، هو عنده واحد المشكل صغير اللي هو داك لو نيميرو 14 فريستال غادي يمشي على الاكستيريور. وكنعرفو بان لا لين دروات اشنو كتبغي، لا لين دروات كتبغي لي كورد الوسطانيين. ولكن كاينه قبل ما ندخلو لا لين دروات عندنا الفيراج اغوش في الديبار. دونك ممكن تما فين غادي يقدر يتبلاصا مع لي شوفو دو تيت، لان الا تادبط مع هاد لو نيميرو 14 و تبلاصا مع لي شوفو دو تيت من الديبار، كونوا على يقين ان هاد الطروا هذا يقدر يكون في لا كومبينيزون غانيونط او بلاصي. دونك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ننتقلوا ان شاء الله المنافس التالي وهو الرقم 4 لو نيميرو 4. هذا هونغر عنده 5 سنوات، حتى هو ريغولي دون لونسومبل يعني معقول على العموم. دار هاد الباركور مره واحده ما جابوش، سيتادير 0 sur 1 sur ce parcours، مي الي بيان في لا لين دروات. وزيادة على هذا انه مولاه جايبو اوطوب، يعني راه واصل كما كنقولو. المشكل هو لو نيميرو 12 فريستال، داك الرقم 12 فريستال اللي حتى هو شي شويه معيبو. الى زعما ديباسا حتى هو وبلاصه لا بوينت فيتاس ديالو في الاول ومشى مع لي شوفو دو تيت في الانطلاقه، راه يقدر يكري اون بيل سوربريز في لاريفي. دونك غادي نحطوه في لي سوربريز، ما الا بقات له شي بلاصه غادي ندخلوه لا سيليكسيون ان شاء الله. غادي ندوزو لو نيميرو 7، منافس اخر انوتر كونكيرون، الرقم 7 مال دو 4 تا هو جينيتور فحل ريغولي، تا هو دون لونسومبل يعني معقول تا هو على العموم. دار هاد الباركور هذا دارو 5 ديال المرات، جاب منو 3
يعني 3/5 sur parcours. عنده une bonne valeur 39. عنده un bon poids. عنده bon numéro في لي ستال. attention وعاد راكب عليه سومية. هاد لوسات هذا اذا ساعدو الحظ راه يقدر، اذا ما قالش يجي دوزيام تروازيام. غادي ننتقلو الان نوتر كونكيرون منافس اخر اللي هو لو نيميرو 8. هاد الرقم 8 هونغر عنده 6 سنوات 6 تا هو ريغولي دون لونسومبل، تا هو معقول على العموم. دار هاد الباركور 2 مرات جابو 2/2 سو باركور. عنده اون بون فالور، عنده ان بون بوا، عنده ان بون جوك. الي فان بري راه يعني موجود حتى في سميتو ديالو، في الصحة ديالو كما كنقولو. دونك غادي نحتفظو به في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ننتقلو ان شاء الله الان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 9. هذا الرقم 9 نانا فيميلا عندها 4 سنين. سي اون براف جيمون، زعما 9 هادي راه عودة واعرة على دراعها كما كنقولو. دارت هاد الباركور هذا 4 ديال المرات، مي دوماج يلا جبت منه واحد. يعني 1/4 سو باركور. هاد الكورسة ديال غدا غتكون هي لا دوزيام كورس دو رونطري عندها، سيتادير دارت لا رونطري قبل من هاد الكورسة هادي. تقدر تكون موجودة بويسك دارت لا رونطري ديالها المرة الأخرى، ودابا هي كتجري هاد الكينتي هذا، يعني غتكون ردات اللياقة ديالها. خصوصا وان عندها واحد لا فالور اللي هي مزيانه، عندها ان بون بوا. هاد 9 هادي كان كيركب عليها برزالونة. برزالونة ربما غادي يدي غيركب على 5، وهي غيركب عليها باشيلو. هي عندها دي بون ليني مع برزالونة، ولكن برزالونة خلاها ومشى ل5، او لونطرينور ديالو معيطش ليه ولا الله اعلم. مي دابا راكب عليها باشيلو تا هو ستان طري بون جوك، غير الا عرف كيفاش يتعامل مع هاد لانانا هادي راه تقدر اما تغاني ولا تكون في لا كومبينيزون غانيونت او بلاسي. علاش لا؟ ونتمناو. غادي ندوزو لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 10، وغادي يكون هو الاخر في التحليل ديالنا مي باختصار، لان غادي نلقاو دي زوتر نيميرو ما هضرناش عليهم كما العاده باش كنختصروا الوقت لينا وليكم. هاد لو 10 هذا هونغر عنده 4 ديال السنوات، ني با ريغولي في لا ميوزيك ديالو، يعني لا ميوزيك ديالو بحال كما كنقول لكم دائما بحال سنان د المنشار، طالعه هابطه. دار هاد الباركور مره واحده جابو، يعني 1/1 سو باركور. عنده une bonne valeur et poids. عنده un bon numéro في لي ستار نيميرو 3.
دونك هاد لو 10 اتونسيون راه il peut créer une belle surprise في l'arrivée. دونك غادي نحطوه اوتوماتيكمون في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. دونك خواتاتي الى هنا كما قلت لكم نكونوا قد انتهينا من التحليل ديال لي شوفو ديالنا وباختصار. غادي ندوزو دابا ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا اللي غادا تكون كالاتي. دونك لا ديرنيير ميني سميتو اليوم لا بواط نوار ديال اليوم 13 4 5 9 13 غانيون 4 تروازيام 5 دوزيام. لا ديرنيير مينيت 5 4 15 6 13. الحمد لله اليوم كما قلت لكم الامور كانت مزيانه، حيت دائما كنديرو هنايا شنو اللي جبنا ولا ما جبنا والو. دونك بالنسبه لي وي نيميرو دو لاشين Fatih Hassan Tirf pour le quintet du 12/7/2020 à Deauville, 100 8 3 9 7 6 10 et 4. وغادي ندخلو تمايا لو 12 باش نكملو وي نيميرو ديالنا ديال لا سيليكسيون. دونك اعيد 8 3 9 7 6 10 4 et 12. الارقام الثمانيه لقناه فتحي حسن تيرف الخاصه بالكينتي ديال 12/7/2020 هم 8 3 9 7 6 10 4 و 12. بالنسبة دونك 12 غادا تدخل لهنايا، غادا تحيد من هنا 4 دخلناه لداخل. دونك هنايا غتولي عندنا هنايا أعيد 8 3 9 7 6 10 4 12. بالنسبة اللي شوفو سيربريز عندنا 5 11. بالنسبة اللي شوفو دو سيربريز عندنا لو 5 اي لو 11. بالنسبة لا ديرنيير مينيت و لا بواط نوار غدا ان شاء الله غندوزوهم لكم قبل لا كورس، ولا كانت شي حاجه جديده اولا شي مفاجاه عاود كالعاده راه غادي نقولوها لكم باذن الله. ما تنساوش خوتي لي لايك، الله يجازيكم بخير، والدعم ديالكم الدعم ديالكم كيهمنا وهو اللي كيعطينا لا تنسيل باش كنزيدو نبحثو ونتمنوا اننا نكونوا خفافين الظل على قلوبكم ونكونوا كذلك كنفيدوكم. والله يوفقكم والله يجيب التيسير والله يجيبها سمينه. ودعواتكم لاخوكم فتحي حسن كالعاده، والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله. تصبحوا على خير والى اللقاء.